بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ظاهرة الواحات في مقابر المسلمين بمدينة طنجة، والسبب أن ملي غلات الكرموس والناس بقات كتفرق الخبز والتمر، الناس في التفريق على رأس الميت كيفرقوا الخبز والتمر، واللي كيشبر شي تمارة كياكلها وكيسيب العطمينة ديالها في المقبرة أو فوق القبور د الناس. مع الوقت كتصبح أن هاد النخيل كيكبر وكيهرس القبورة لا للناس ولا المجاور لديك الموطع اللي هو نابت فيها، ومع الوقت غادي يكون مستحيل أن الناس يقدروا يزوروا القبورة أو يزوروا أو يدخلوا حتى من ديك المنطقة هذه، خصوصا إذا كانوا النخلات كبار ومتقاربين من بعضياتهم بسبب تسيب ديك العطمين على رأس الميت. لهذا خص الناس تكون واعية بهذه النقطة، إما تفرق الخبز والتمر في باب الدار قبل ما يوصلوا الناس للمقابر، وإما أن الناس اللي غادي ياكلوا الخبز والتمر يحتفظوا بالعطمين ويسيبوهم من بعد من اللي خرجوا من المقبرة. ولهذا خصنا نكونوا واعيين بأن هذه الظاهرة هي ظاهرة خطيرة، والناس قبل من اللي كانوا كيوزعوا الخبز والكرموس ما كانوش كيوزعوها عبثا. السلام عليكم ورحمة الله.